مشاهدينا الأعزاء، بعد هذا الفاصل سيكون معنا الأثري هاني ظريف الخبير الأثري ليحدثنا عن تعامد الشمس على وجه الملك رمسيس الثاني في معبد أبو سمبل. تدخل أشعة الشمس إلى منطقة قدس الأقداس عمق معبد أبو سمبل، وتتعامد على وجه الملك رمسيس في ظاهرة لا تحدث سوى مرتين في العام، 22 من شهر أكتوبر و22 من شهر فبراير. ظاهرة ما زالت تحير جميع العلماء. الغريب أن يومي تعامد الشمس على وجه الملك رمسيس الثاني هما فقط يوم مولده ويوم تتويجه ملكا، وكان تعامد الشمس يحدث يومي 21 من شهر أكتوبر وال21 من شهر فبراير قبل عام 1964، إلا أنه بعد نقل معبد أبو سمبل بعد تقطيعه لإنقاذه من الغرق تحت مياه بحيرة السد العالي، أصبحت هذه الظاهرة تتكرر يومي 22 من أكتوبر و22 من فبراير. يستند تعامد الشمس إلى حقيقة علمية اكتشفها قدماء المصريين، وهي أن الشمس تمر على كل نقطة في أثناء شروقها وغروبها مرتين في كل عام، وأن المسافة الزمنية بينهما تختلف تبعا لبعد كل نقطة عن نقطة الشرق تماما. وتعامد الشمس على وجه رمسيس الثاني مرتين في العام جاء نتيجة لاختيار القدماء المصريين نقطة في مسار شروق الشمس تبعد عن نقطتي مسارها زمنا قدره 4 أشهر لتتوافق مع ميلاد الملك وتتويجه من كل عام. ثم قاموا ببناء المعبد بحيث يكون اتجاه المسار الذي تدخل منه الشمس من فتحة ضيقة. والغريب أن الشمس تدخل من واجهة المعبد لتقطع مسافة 200 متر لتصل إلى قدس الأقداس الذي يضم تمثال رمسيس الثاني جالسا، ويحيط به تمثال الإله رع والإله آمون، وتقطع 60 مترا أخرى لتتعامد على تمثال الملك رمسيس الثاني وتمثال آمون رع إله طيبة. يشار إلى أن هذه الظاهرة اكتشفت في عام 1874 حيث قامت المستكشفة إيميليا إدواردز برصد هذه الظاهرة وتسجيلها في كتابها المنشور في عام 1899 ألف ميل فوق النيل، الذي جاء فيه يصبح تماثيل قدس الأقداس ذات تأثير كبير وتحاط بهالة جميلة من الهيبة والوقار عند شروق الشمس وسقوط أشعتها عليها. مشاهدينا الاعزاء، اهلا بحضراتكم من جديد. الان وصلنا لفقره ضيف معنا في هذه الفقره الاستاذ هاني ظريف، خبير متخصص في علم الاثار الفلكي. اهلا بحضرتك استاذ هاني معنا في صباح طيب. اهلا وسهلا. يعني احنا مرت الايام سريعا وعدنا مره اخرى لتعامد الشمس من اكتوبر الماضي، الان في فبراير تتكرر هذه الظاهره مرتين في العام. حضرتك هتكلمنا النهارده عن الإعجاز الفلكي في تعامد الشمس على معبد أبو سمبل. بالظبط كده. ناخد الموضوع خطوة خطوة. فعلا هو تعامد الشمس في أبو سمبل طبعا ده إعجاز فلكي كبير جدا. احنا كلنا نعرفه إن الشمس بتشرق في الشرق وتغرب في الغرب، لكن ده مش صحيح إلا في يومين في السنة. نعم. بدايات الفصول اللي هي بداية الربيع اللي هو الشرق مباشرة والغرب مباشرة، إنما هي في حركة. بالظبط. ففي 21/3 بداية الربيع الشمس نعم. فعلا بتشرق في الشرق وتغرب فعلا في الغرب. لكن بعد فترة الشرق، أو بمعنى أصح الشمس بعد شهر مارس اللي هو بداية الربيع زي ما اتفقنا نعم. تتجه ناحية الشمال الشرق إلى أن تصل أقصى الشمال اللي هو المفروض مدار السرطان بالنسبة لنا. نعم. ده بيكون في 21/6 اللي هو بنسميه الانقلاب الصيفي، بداية الصيف. تمام. يبقى من 21 بتكون على مدار السرطان بيكون ده فترة الصيف. بالظبط كده. فإذا الشمس تتحرك من الشرق الحقيقي إلى أقصى الشمال
تصل الى نقطه الصيف، ثم ترجع نفس المسار مره ثانيه اللي هي بيبقى بالنسبه لنا بدايه فصل يعتبر شمال شرقي بالظبط. بعد ما كانت شمال شرقي هترجع تاني الشرق المباشر كده المباشر مظبوط كده. ده هيبقى في الفتره دي اللي هو الخريف 21/9. تمام. ثم تذهب الى اقصى الجنوب اللي هو مدار الجدي. ده بيبقى 21/12 بدايه اللي هو فصل الشتاء. ثم ترجع مره ثانيه الى الشرق الحقيقي في 21/3. يعني الشمس لو تخيلنا ده الافق كده، الشمس تبقى هنا في الشرق ثم تنتقل تدريجيا الى اقصى الشمال مدار السرطان، ثم ترجع ثانيه الى الشرق الحقيقي، ثم تذهب الى اقصى الجنوب، ثم ترجع ثانيه الى الشرق الحقيقي. يعني اللي هي بتعمل فصول السنه اللي فصول السنه 4 بالظبط كده. هي في الخريف والربيع فقط بتكون في الشرق المباشر بالظبط كده. اثناء تحركها بقى من ناحيه من مدار او من خط الاستواء لمدار الجدي بيكون هنا اللي يخصنا احنا في معبد ابو سمبل كده. فاحنا بالنسبه لنا معنى كده انه المصري القديم لازم يكون درس الحركه الظاهريه لقرص الشمس خلال السنه بالكامل، وقدر يحدد النقطه المباشره اللي فيها موقع ابو سمبل. موقع ابو سمبل بيقع الى الجنوب من الشرق الحقيقي، الى الجنوب من الشرق الحقيقي. يعني لو تخيلنا ادي معبد ابو سمبل كده اهو، ده مكت صغير كده بالنسبه لنا. فلازم يكون الواجهه منحوته بحيث ان الشمس تكون عموديه على الواجهه. ليه عموديه؟ عشان تقدر تدخل داخل المعبد. ده مدخل المعبد هو الجنوب جنوب شرق وليس الشرق المباشر. بالظبط كده. هو هيبدا بقى يعمل الواجهه في هذا المكان. تمام. الزاويه او المحور ده بتاع المعبد 10 درجات الى الجنوب من الشرق الحقيقي. 10 درجات جنوب شرق بالظبط كده. تمام. فكان لازم يوجه واجهه المعبد بنفس الدرجه، يعني مش الشرق الحقيقي، لا هيوجهها جنوب شويه ب10 درجات بالظبط. يعني لازم هو يكون قاس الدرجات دي. واحنا فعلا عارفين ان المصري القديم كان عنده علم الفلك طبعا بالظبط. علم الفلك متطورين فيه كان مرتبط بالرياضه، مرتبط بالهندسه. وكان عنده فعلا نوع من المنقله بيقيس بيه الدرجات. فهو اول حاجه عملها ان هو وجه الواجهه بزاويه 10 درجات الى الجنوب من الشرق الحقيقي حتى ما تسقط اشعه الشمس عموديه على الواجهه. عموديه في هذا التوقيت. وبالتالي اللي اختاره هو بالدقه. بالظبط كده. التوقيت ده مختار عن عمد وعن قصد. تمام. عشان الشمس تقدر تدخل جوه المعبد. مش كده وبس، لو احنا برضو نقرب الفكره للساده المشاهدين، يعني المعبد نشبهه بالاسطوانه هنا، فلازم الشمس تكون داخله على محور المعبد، لأن المعبد لو منحرف بزاويه شمال او زاويه يمين الشمس مش هتسقط الى داخل المعبد عموديه على التماثيل اللي هي موجوده في اخر المعبد جوه. يعني مش بس الواجهه اللي هي تم ضبطها بدقه، لا ده حتى النحت جوه المعبد كله على نفس المحور على نفس المحور. كان لازم يحافظ على استقامه المحور، لان المحور لو انحرف باي درجه الى اليسار او الى اليمين الشمس مش هتكون عموديه على التماثيل الموجوده في اخر قدس الاقداس. تمام. يعني في حاله اختيار المكان هو يعني معبد ابو سمبل على فكره هو نقل من مكانه الاصلي لمكانه الحالي بالظبط كده، واختلف التاريخ اللي هو كان مختار بسبب هذا النقل بالظبط، لانه هو بسبب تغير المحور. هو كان موجود لو نتخيل كده كان موجود في الجزء السفلي. ده المفروض النهر النيل قدامه، وده الجبل اللي هو منحوت جوه المعبد. تم نقل المعبد من امام النيل الى قمه نفس الجبل الحقيقي، يعني اترفع 80 متر لاعلى بالظبط كده، حوالي 80 متر، وللخلف حوالي 120 متر. نتيجه لرفع المعبد الاعلى وللخلف، على الرغم ان هو نقل بنفس الزوايا ونفس الاتجاهات بالظبط كده، لكن تاثير ال 80 متر في الارتفاع هي اللي اثرت معانا فرق اليوم. وده يبين لنا الدقه الكبيره، لانه احنا لسه كنا بنتكلم على الشرق الحقيقي وان الشمس بتروح ناحيه الشمال للسرطان ثم ترجع للشرق الحقيقي وهكذا. فخلال 3 شهور في السنه من مارس اللي هو بدايه الربيع لغايه توصل مدار السرطان بتقطع الشمس في ال3 شهور 23 درجه ونص بس. خلال 3 شهور تقطع 23 درجه ونص. فمعنى كده انه في اليوم بتتحرك بالظبط ربع درجه
قرص الشمس كل يوم بيشرق مختلف عن اليوم اللي قبله بربع درجه لحد ما يتم التحول الكامل لمدار السرطان او الجدي. بالظبط، ده ربع درجه. فتخيل انه المعبد نفسه مظبوط على زاويه 10 وهو كل يوم بيتحرك ربع، يبقى 40 يوم. 40 يوم بالظبط كده. محتاجه دقه عاليه جدا بالظبط. وده احد اسباب الاعجاز العلمي في ابو سمبل. طيب هل هو المصمم هذا او منشئ هذا المعبد يعني صمم على اساس ان يكون هذان اليومان موافقان ليوم الميلاد ويوم التتويج؟ ده احد اشهر الاخطاء اللي موجوده، انه هو يوم الميلاد ويوم التتويج. احنا ما عندناش اي نصوص بتذكر هذا الموضوع من قريب او من بعيد. واكثر واحد اثري متخصص كان في فتره رمسيس الثاني، لانه عمل الرساله بتاعته بتاعت الماجستير والدكتوراه عن فتره رمسيس الثاني، اسمه دكتور كيتشن. وده اثبت ان رمسيس الثاني تولى العرش يوم 18/6، فبعيد جدا، مختلف عن اليوم اللي قالوا هو يوم التتويج. يوم التتويج، انما يوم الميلاد ده كان يوم التتويج. يوم الميلاد صعب معرفته، لكن احنا في عندنا طريقه بنرجع بيها بالزمن لورا. احنا نعرف انه الكره الارضيه نفسها لما بتتحرك حوالين المحور بتاعها، نعم، هو طبعا المحور بتاعها مايل، مش زي ما بيظهر في نشرات الاخبار بتلاقي الكره الارضيه بتلف مستديره، لا هي بيضاويه. لا، والمحور مش عمودي، لا مايل كده في الزاويه، وده اللي بيعمل الفصول. فالمحور الارضي المايل ده بيختلف من فتره للتانيه. يعني احنا النهارده المحور الارضي بيشاور ان احنا بيتغير برضه من عام لعام. بالظبط كده. نحن نجم القطب ايام القدماء المصريين كان مختلف تماما. دي حاجه فلكيه بنسميها ظاهره السبق. وبسبب ظاهره السبق دي الايام بتاعتنا النهارده، يعني فبراير، النهارده التعامد في فبراير وفي اكتوبر، مش هو نفسه كان يوم التعامد ايام قدماء المصريين شهر فبراير. آلاف السنين بالظبط، فرق آلاف السنين. يعني هناك تغير في الشمال المغناطيسي والشمال الجغرافي بالنسبه للنجم الشمال والكلام ده. فبناء على دراستنا لهذه الظاهره اللي اسمها ظاهره السبق، بنرجع بالتاريخ لورا وبنشوف ما يوازي المحور كان فين. المحور كان فين بالظبط كده. وبنقارن ده بالاعياد الموجوده عند الفراعنه، فوجدنا انه هذين اليومين يوافق عيدين مهمين جدا، هما المناسبة اللي تم تخليدها عن طريق الظاهرة الفلكية. أول حاجة احنا بنلاحظ إنه المعبد يعتبر بانوراما عسكرية للملك رمسيس الثاني، معركة قادش طبعا المشهورة اللي هو انتصر فيها على الحيثيين. فالمعبد مخصص أساسا بالأكثر لاستعراض هذه البانوراما العسكرية، والملك تعمد إنه يعمله في منطقة النوبة على أساس إنه هو يعني يرهب النوبيين لو فكروا او لو حاولوا يغزوا مصر من الجنوب. يعني انا هنا موجود يعني. بالظبط كده، بالظبط. وعامل حاجه ضخمه، وعامل موضوع الشمس برضو كنوع من الاعجاز بالنسبه لهم. فهو كده بيامنوا ويثبت ويرسخ ان هو اله طبعا. بالظبط كده، ان الشمس تتعامل على وجهه لي انا لوحدي بس. بالظبط كده. فده احد الاسباب ان هو كان موافق عيد من الاعياد الخاصه بالالهه الآلهة الخاصة بالانتصارات الحربية والعسكرية. ده أول يوم في اليومين اللي عندنا. واليوم الثاني لما بنرجع للتقويم المصري القديم نعمل موضوع ظاهرة السبق زي ما قلت لحضرتك، بنفاجئ إنه اليوم ده كان اليوم اللي هو خاص بالانتصار الإله حورس على أعدائه، زي ما الملك انتصر على الحيثيين. يعني العيدين أو التاريخين مختصين بالناحية الحربية العسكرية، استعراض للقوة، بانوراما عسكرية. هم ده فعلا اليومين اللي احنا متأكدين منهم. يعني هي إثبات للقوة والعلم والمعرفة كده. بالظبط. يعني. طبعا العلم زي ما قلت حضرتك، انت أكدت على المعلومة انه العملية فلكية هندسية معمارية. يعني عندنا 3 علوم لازم يحصل بينهم تضافر، لأنه المعماري مش هيقدر يشتغل غير لما الفلكي يديله الزاوية المناسبة، الزاوية الصحيحة، ولازم يوجه مدخل المعبد بزاوية معينة، ولازم يحافظ على استقامة محور المعبد طول الوقت. كل ده ما بيتمش إلا بالحسابات الهندسية، واحنا اوريدي عندنا فعلا ادوات هندسيه وجدناها من عصر قدماء المصريين. نعم. سواء المنقله موجوده عندنا من ايام قدماء المصريين. عندنا برضو برديه مشهوره جدا، برديه رياضيه فيها معادلات حتى، يعني حساب المثلثات كان معروف ما يقابله عند المصري القديم. حتى نظريه فيثاغورس المشهوره كلنا درسناها في المدارس بتاعت المثلث قائم الزاويه، دي متاخده من مصر القديمه.
فكل العلوم دي متضافرة مع بعضها. يعني كده دائما يثبت ان من يمتلك العلم والمعرفة هو الذي يسود، ليس القوة فقط. بالظبط. على مر العصور. في اي عصر تمتلك العلم انت ده حقيقي السيد. وده كان احد اسباب تأليه الملك في مصر القديمة. نعم. الملك بيظهر بالنسبة للمصري القديم العادي كما لو كان اله. ليه؟ لانه هو بيتنبأ باللي هيحصل. يعني مثلا لو قلنا ظاهرة فلكية زي الكسوف او الخسوف، الفلكيين المصريين القدماء اللي هم كانوا كهنة يعاونوه، يعني يعاون الملك في انه بيقولوا له مسبقا انه هيحصل، يعلن هذا. فلما يعلن هذا على الناس بيعتبر تنبهر الناس بالظبط كده، ده اله ازاي عرف، ده حاجه غيب يعني. فطبعا حاجه مش معقوله طبعا. وبرضو احنا عندنا حاجه تانية برضو طالما بنتكلم عن الظاهره الفلكيه، انه لازم نعرف زوايا الميول. الشمس ما بتبقاش، الناس معتقده برضو احد الاعتقادات الخاطئه انه الشمس بتمشي يعني عموديه على الارض. يعني تخيلنا ادي الافق والشمس تطلع من الشرق هنا او من اي مكان، الناس معتقده الشمس تطلع كده عمودي يعني. لا، ميله وحسب مستوى سطح الارض كمان، هل مرتفع ام منخفض؟ بالظبط. هتيجي زاويه الميل مختلفه من مكان لاخر. كان لازم المصري يحسب الجبال الموجوده في الشرق قدام ابو سمبل عشان يراعي لما تدخل الشمس تدخل في التوقيت المناسب وعلى المستوى او على الليفل. النقطه اللي اختارها بالظبط بالتحديد يعني. بالظبط. اعجاز فعلا يعني هو. طيب هذه الظاهرة الفلكية مش بس في معبد أبو سمبل، يعني متكررة في معابد أخرى، في معابد الفراعنة يعني. بالظبط. هنا في الأقصر والفيوم. الظاهرة الفلكية لو اتكلمنا على يعني احنا بالنسبة لنا أبو سمبل يعتبر اللي هو التوب، أعلى حاجة، هو القمة، أشهر بالظبط. نعم. وأقوى واحد منهم طبعا لأنه هو أولا أضخم معبد محفور في العالم، وكون انك تحفر اصعب من انك تبني، لانك انت لو الشمس ما دخلتش او حصل خطا هتعدل تفك الحجاره وتبنيها، يغير الاماكن بالظبط. لكن الحفر بينحت صعب، بينحت نحت فمفيش مجال للخطا. لكن زي ما قلت حضرتك الظاهره متكرره في بعض المعابد الاخرى. على سبيل المثال اشهرهم بعد ابو سمبل طبعا معبد الكرنك. ومعبد الكرنك برضو في حته اعجازيه عملها المصري القديم عن قصد، ان هو احنا لسه كنا بنتكلم عن مدار السرطان ومدار الجدي، فالمصري القديم وجهه على اقصى جنوب الشرق. اقصى نقطه الشمس بتصلها جنوبا من الشرق هي نقطه بدايه فصل الشتاء 21 ديسمبر. هو تعامد الشمس على مدار الجدي بالظبط كده. تمام. فهو تعمد ان هو يعملها على هذا المحور لاكثر من سبب. اول سبب انه المعبد في الجنوب، والاله امون اصلا من الجنوب من طيبه الاقصر. وتاني حاجه هو عاوز يقول ويفهم ان انا عارف انه دي اخر نقطه الشمس بتوصلها جنوبا، وانه بعد مش كده هيرجع تاني خالص ليه، مره واحده هتحصل، مره واحده في السنه بالظبط. فعكس غير اللي هو ابو سمبل ان هو في رحله الذهاب غير ورحله العوده للشمس بيتكرر مرتين. لما ده هيبقى مره واحده، هيبقى مره واحده بالظبط. وده تفرد في حد ذاته. النقطه النهائيه بالظبط، النقطه النهائيه، النقطه القصوى او الماكسيمم يعني. الحاجه الثانيه برضو ان هو كان بعض الناس اعتقدت خطا انه نفس اليوم اللي هو 21 ديسمبر بيحصل فيه نفس الظاهره في معبد حتشبسوت. معبد حتشبسوت طبعا في الضفه الغربيه طبعا، والكرنك في الشرق. فبالنسبه للكرنك مع شروق الشمس شعاع الشمس بيمر في محور المعبد. ده بالنسبه للكرنك. ده بالنسبه للكرنك. انما معبد حتشبسوت يوم مختلف. يوم مختلف بالظبط كده. كان ناس كتيره معتقده ان هو نفس اليوم بيحصل فيه نفس الظاهره. لا طبعا معبد حتشبسوت المحور بتاع المكان ابعد واعلى كمان على الجبل. بالظبط. نفس نظريه ابو سمبل من اسفل لاعلى وللخلف. بالظبط كده. الكرنك احنا اتفقنا اقصى نقطه جنوب الشرق. حتشبسوت لا، حتشبسوت قبل النقطه دي بكتير. فعشان كده اليوم اللي بيحصل فيه الظاهره في حتشبسوت مختلف تماما عن اليوم بتاع الكرنك. وحتشبسوت لانه هو مش على اقصى او الحد الاقصى للقوس الشمس، بتحصل الظاهره مرتين زي بالظبط ابو سمبل، لانه الشمس في الذهاب وفي الاياب زي ما قلنا في الاول، فبتعدي على النقطه بتاعه معبد حتشبسوت مرتين. يعني النقطه طالما انك انت على اقصى القوس بالنسبه للكرنك مره واحده، بالنسبه لحتشبسوت لانها قبل اقصى القوس فبالتالي بتعدي مرتين زي ابو سمبل. طب بالنسبه لكلامنا عن الفلك عند الفراعنه وموضوع استخدام
ظاهرة تعامد الشمس وهذا الموضوع يعني. بالنسبة لمراكب الشمس كنا بنسمع عنها كثيرا برضو. يعني حدثنا عن هذه القصة وما ترويه من أساطير يعني. مراكب الشمس طبعا دي من الحاجات المرتبطة فعلا بالشمس، لكن مراكب الشمس اللي احنا عارفينها أو اللي هي اتوجد جنب هرم خوفو في الجيزة، هي سميت خطأ مراكب الشمس، لكن هي مش مراكب للشمس، لأن مراكب الشمس عندنا ليها شكل مخصص معين محدد وعليها علامات ورسوم دينية وحاجات زي كده مخصصة. لكن اللي وجدناها في معبد في جنب الهرم الكبير دي عبارة عن مراكب كان استخدمها الملك في حياته الدنيوية، وتم تفكيكها وتشوينها في الحفرة اللي اتوجدت فيها على أساس أنه يستخدمها في العالم الآخر. المصري القديم اعتقد انه السماء لانها زرقاء تشبه ميه النيل انها عباره عن نهر سماوي او محيط سماوي. تخيل انها ميه يعني ميه بالظبط كده. وتخيل انه المراكب بالنسبه له في مصر القديمه كانت تعتبر يعني اسرع وسيله انتقال عنده، لانه بيستخدم يا اما تيار النيل لو هو جاي من الجنوب للشمال او الرياح لو هو جاي بالعكس بالظبط كده، فكان اسرع وسيله للانتقال بالنسبه له. فهو اعتقد انه الشمس برضو بما انه السماء القبه السماويه عباره عن محيط، الشمس برضو محتاجه مركب تنتقل فيه من الشرق الى الغرب، ده في النهار، ومركب اخرى في الليل تنتقل بيه العكس من الغرب مكان ما غربت الشمس الى الشرق. يعني كان الشمس بتاخد رحله في الميه بقى بالظبط كده بالمراكب. فكان بالنسبه له هذا الاله رع كان ليه المركب النهاريه بتاعته والمركب الليليه، وكان الناس نقول الابرار بيصحبوا الملك في رحلته النهاريه وفي رحلته الليليه، الابرار فقط، اما الناس اللي هم من غير ابرار دول هيحرموا من ضوء الشمس. أستاذ هاني ظريف، يعني بعد غد إن شاء الله سيكون هذه الظاهرة الفلكية الفريدة في العالم سيتم الاحتفال بها في معبد أبو سمبل الكبير بحضور عدد كبير من الأثريين والمهتمين بالآثار والسياح والهيئات دي. يعني مشاركتكم في هذا الاحتفال بعد غد إن شاء الله إن شاء الله كهيئة آثار. بالنسبة لهيئة الآثار احنا يعني الاحتفال التقليدي اللي احنا عارفينه طبعا اللي هو الفولكلور الشعبي والرقصات الشعبية سواء من الفرق المصرية أو بعض الفرق الأجنبية اللي بتحضر، لكن احنا كنا يعني بنطالب ان احنا نعمل مؤتمر دولي أو عالمي يتناول الظاهرة نفسها ومدى الاعجاز اللي فيها، على اساس انه هو يعني احنا ما عندناش معبد يكون في توسع في شرح هذه الظاهره بالظبط كده. الناحيه الفلكيه بتاعتها نركز عليها اكتر، لان الناحيه الاثريه مدروسه ومعروفه ومنشوره وكده، ولا سيما انه في معابد تاني زي ما ذكرت حضرتك، مثلا معبد الكرنك على سبيل المثال، وحتشبسوت، وعندنا معبد تاني اسمه قصر قارون في الفيوم، وغيرها تاني في معابد تانيه غيرها كتيره، بس دول هم الاشهر. يعني احنا عندنا في اسوان في اكتر من معبد برضو بيحصل فيه التعامد. فاحنا يعني بنطالب تنشيط السياحه والاثار وشركات السياحه برضو ان هم يضعوا الحاجات دي كلها على الاجنده السياحيه، بحيث نعمل رواج سياحي، يبقى في منتج جديد عندنا ويبقى في يعني جذب من النواحي العلميه الفلكيه، مش بس ناحيه السياحه فقط. لان حضرتك يجذب مهتمين اخرين يضاف للسياحه، ممكن نسميها السياحه العلميه مثلا. بالظبط كده، يعني انت او السياحه الثقافيه كما يطلق عليها. السياحه الثقافيه اللي هي التوسع فيها، بدل ما تبقى اثريه فقط، لا ده تبقى اثريه وفلكيه، لان في ناس مهتمين بالفلك يهمهم يعرفوا الحاجات دي ويهمهم يشوفوها برضو، زي ما بيجوا مخصوص لابو سمبل من سنه لسنه وهكذا. الأستاذ هاني ظريف الخبير المتخصص في علم الآثار الفلكية، نشكر حضرتك على هذه المعلومات وهذه الاحتفالات، وإن شاء الله بالتوفيق بإذن الله في احتفالات بعد الغد بتعامد الشمس في رمسيس، معبد رمسيس بأبو سمبل. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا.